السلام عليكم، كيفكم؟ تفرجيكم هاي العباية. تيجي من هون شيفون ومن هون عادي حرير، كتير حلوة ونعومة. طبعا هون حزام، هاي من ورا، هلا العباية الثانية، العباية الثانية بتيجي شيفون، بتيجي هذا هيك منه فيه وحزام، بتيجي شيفون طلع تيجي هيك معها شيفون، وتحتيها بطانة بتكون لونها بيج، هيها من ورا. اللي بتحب أي سؤال تبعتلي message، و please like واشتركوا في قناتي عشان يوصلكم كل إشي جديد في اليوتيوب والفيسبوك وكل إشي. وأهلا وسهلا فيكم، وأي سؤال أنا حاضرة، أنا موجودة. اسمي رنا، أكيد بتعرفوني إن شاء الله. و 440 783 2776. على فكرة هذا بنقام. Bye bye.